كل شيء سيعرف دوك القصص ولا الافلام اللي فيهم المخلوقات الفضائيه والعوالم المتوازيه والربوات وحرب النجوم، السفر عبر الزمان وزيد وزيد. هذاك هو الخيال العلمي، ساينس فيكشن. الخيال العلمي بحر كبير وفيه بزاف د الجزر، ما يمكن ليناش نتكلموا عليه بالتفاصيل في حلقه واحده. نقدروا نعتبروه هو النوع لو جونغ اللي خارجين منه العديد من الانواع الفرعيه، لي سو جونغ، بحال مثلا سايبر بانك، بايو بانك، تكنوار الى غير ذلك. هاد الانواع الفرعيه غادي نخصص لها من بعد ان شاء الله حلقات باش نهضر عليها بالتفاصيل. السلام عليكم، مرحبا بكم في بلا بلا فيلم. في هذه الحلقه هذه غادي نحاول نعطيكم واحد النظره شامله على شنو هو الخيال العلمي، منين جات هاد الثقافه ولا هاد الادب قبل ما تولي سينما، وشنو هو الغرض منها. ما غاديش نسافر بكم بزاف في الزمان لحقاش من الصعب والمعقد تحديد الاصل بالضبط. مازال شي ابحاث جاريه على بعض المراجع القديمه اللي عند مختلف شعوب وثقافات العالم. غادي نحاولوا نرجعوا بعض القرون الى الوراء، وبالضبط ما بين القرن 17 والقرن 19. في هذه الحقبة الزمنية طراو العديد من التغيرات والتحولات في المجتمعات الأوروبية والأمريكية اللي ساهمت في تحسين الأوضاع، والناس لاحظوا هذا التغيير الإيجابي وبداو تيستقروا وتيربيو ولادهم وبناتهم في أمان. هو يبدا واحد النوع ديال الأدب اللي فيه قصص ولا روايات يعاودوا على الحياة اليومية العادية. هادشي ما تيعنيش بلا ما كانوش القصص المغامرات ولا أدب الخيال. كان أدب الخيال بيان سور، بحال دون كيخوتي دي لا مانشا اللي كتب ميغيل سيرفانتيس في 1605 وكتب الجزء الثاني في 1615. كان ألف ليلة وليلة اللي هي مجموعة القصص والروايات اللي الأصل ديالها من عند العرب ومن عند الفرس وحتى من عند الهنود. رحلات غوليفر اللي كتب جوناثان سويفت في 1721، وكان رابنسون كروسو اللي كتب دانيال دافو في 1719. وفي سنة 1818 خرجت أول رواية الخيال العلمي للكاتبة الإنجليزية ماري شيري، فرانكنشتاين The Modern Prometheus. بروميثيوس هو واحد البيرسوناج في لا ميثولوجي غريك في الأساطير اليونانية، اللي هو واحد تيتان، واحد العملاق كبير اللي تحدى الآلهة وسرق لهم واحد العافية مقدسة وهداها للإنسان وما يعاقبوه. والقصة فرانكنشتاين كتحكي على الجنون ديال واحد العالم فين غيوصلو. هاد المخترع تحدى الطبيعة، غيصنع واحد المخلوق مركب من بزاف ديال الطرف ديال الجثث الآدمية، وبمساعدة الكهرباء غادي يحاول يحييه. الكاتبة ماري شيري انسبيرات في تأليف الرواية ديالها من دوك التجارب اللي كانوا كيقوموا بها بعض العلماء بتوظيف الكهرباء على الجثث ديال الحيوانات وحتى على الجثث الآدمية ديال المجرمين اللي ما كان تيسول بهم حد. سمعت بهذا الشيء اثناء دوك الحفلات ودوك التجمعات اللي كانوا كيديروا الادباء بيناتهم، وابارامون كانت دارت واحد الكوشمار حتى هو استندت به في تاليف هذه الروايه. ومن مورا روايه فرانكنشتاين ولا هذا النوع ديال الادب الجديد كيتعرف، خصوصا اثناء الثوره الصناعيه، وبفضل جوج ديال الكتاب اللي هما جول فيرن واربير جورج ويلز اللي كتبوا العديد من روايات الخيال العلمي اللي انسبيرات وما زالت تنسبيري المخرجين وحتى الادباء في الاعمال ديالهم، بحال مثلا War of the Worlds، حرب العوالم، The Time Machine، آلة الزمن، The Invisible Man، الرجل الخفي الى غير ذلك. غير هو واخا هكاك بقات لا سيونس فيكسيون محقوره ومحسوبه على ادب الخيال فانتزي ومحطوطه في المكتبات مع قصص الخيال، والناس كيخلطوا بيناتهم. واخا كاينين اختلافات كثيره بيناتهم غنحاول نشرح البعض منها. الفرق ما بين ادب الخيال وادب الخيال العلمي: ادب الخيال فانتزي جايين الجذور ديالو من دوك الاساطير والخرافات اللي عند مختلف شعوب العالم، بحال مثلا الاساطير الاغريقيه والجرمانيه والاسيويه الى غير ذلك، اللي فيهم دوك الابطال ولا الالهه تيديروا شي حوايج خارقه للعاده، وفيهم دوك المخلوقات العجيبه والغريبه، وفيهم العوالم والعلوم الخفيه والسحر والشعوذه. الخيال العلمي انفصل على هاد الاساطير والتقاليد القديمه، ما بقاش كيتطرق ليها، يقدر يتانسبيرا منها شويه، ولكن ولا تيهتم اكثر بالفضاء واكتشاف الكواكب وتاثير التطور العلمي والتكنولوجيا على الفرد والمجتمع والتغيرات اللي تقدر توقع لهم مستقبليا، حيث الخيال العلمي بارع فيما يخص التوقعات المستقبليه. واغلبيه الافلام ولا القصص ديال الخيال العلمي تيكونوا واقعين في شي مستقبل قريب ولا بعيد،
بعض المرات كيكونوا حتى في الحاضر ولا في الماضي، ولكن اغلب الاحيان تيكونوا في المستقبل. وهنا كاين واحد التساؤل اللي كيتطرح، اللي هو واش البشريه تقدر تتعلم من اخطاء الماضي وما تعاودهمش في المستقبل ولا لا. الادباء ولا المخرجين ديال الخيال العلمي تيستندوا بوقتهم واش واقع فيه باش يحاولوا يتخيلوا ويعطيونا فكره على اش من مستقبل يقدر يتسنى البشريه. بحال مثلا الى العلم والتكنولوجيا ولاو في تعارض ولا نزاع مع المجتمع، ولا خرجوا على السيطرة ديال الانسان اللي اخترعهم ولاو تيشكلوا خطر على البشريه، ولا الا ولاو شي قوانين جداد ما تيدخلوش للدماغ، ولا الا وقعت شي كارثه اما لاسباب بشريه ولا طبيعيه، ولا الا كدا ولا كدا. الشيء اللي يخلينا نفكروا في شنو واقع دابا وكيفاش الاختيارات ديالنا يقدر يكون عندها واحد الصدى وواحد التاثير على مستقبل البشريه. والابطال ديال الخيال العلمي الا ما كانوش دي سيبورغ، واحد المزيج ما بين بنادم والآلة، ولا اناس معدلين جينيا باش يزيدوا في القوه ولا الذكاء ديالهم الى غير ذلك، تقدروا يكونوا اشخاص عاديين ولا فوق المستوى بشويه، اللي باش يوصلوا لداك الشيء اللي مطلوب منهم في القصه تيستعنوا بناس وادوات ولا الات فائقه التطور في المغامره ديالهم. وهاد الادوات كتقدر تكون حتى عند العدو ولا يقدر يصاوب بحالها. وكاين واحد المبدأ في قصص ولا أفلام الخيال العلمي، اللي هو أن أسس الحياة والمكونات الطبيعية ديالها وحتى المنطق اللي مولفين يقدروا يتغيروا. الأدباء ولا المخرجين تياخدوا راحتهم وتيمشيو بعيد، ولكن ما نساوش بلا راه حتى في الحياة الأمور ولات كتغير والوقت كيطير. وحاليا نقدروا نقولوا بلا الحقيقة ولات أغرب من الخيال. Stranger than fiction. التطور العلمي والتكنولوجي وصل لشي حوايج كنا كنشوفوهم غير في خيال الافلام، والامثله متعدده وكثيره. غادي نخليكم مع بعض الامثله ديال التطور العلمي والتكنولوجي فين وصل، على امل اللقاء بكم في الحلقه القادمه ان شاء الله، اللي غادي نتطرق فيها لو باساج ديال الخيال العلمي من الكتاب الى السينما، والمراحل ديال التطور ديال السينما ديال الخيال العلمي. شكرا بزاف على المشاهده، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله.